ولا ايه، لكن الاداء لازم يكون افضل من كده. ده احنا مصر. وادي انطلاقة من كهربا ومحاولة جديدة وانطلاقه مصرية، البحث عن الامل. كهربا كهربا، ادي يا راجل النجم الكبير، خلص يا صلاح، لم على طول. وادي عبد الله، يا حبيبي يا حبيبي يا عبد الله، يا حبيبي يا عبد الله، يا عبد الله يا عبد الله يا عبد الله، خدها عبد الله واتكل على الله وسجلها وعملها. وانسى الكلام اللي قلته لك منذ قليل، العبرة بالخواتيم، ويختمها عبد الله السعيد. هي دي الكرة اللي احنا نرغب فيها. لا تسألني عن الأداء، بل قول أين الثلاث نقاط. أقول لك الثلاث نقاط خلاص عند عبد الله السعيد. الحل وأونيانجو، أونيانجو أونيانجو أونيانجو، حطها له عبد الله، حطها له فين؟ حطها له بين قدميه، وأمامنا هو بيسعد كل المحبين. بص شوف كهربا عمل ايه، شوف الاستلام من جانب صلاح، شوف اللمة يا ولد يا صلاح. وادي عبد الله السعيد ما يشوفهاش اونيانجو. هي دي الكره اللي بندور عليها، عملناها في مباراة نسور قرطاج، كان عملها النجم مروان محسن. وادي امامنا هنا محمد صلاح يعمل واحدة من حسنات القليلة في لقاء اليوم للكرة المصرية اللي النهارده واجهت المنتخب الاوغندي وبالطريقه المصرية.